بسم الله الرحمن الرحيم. جيت تستضيف الاخوان المسربه التابعين لعين الله، او اللي هي جماعة سبع الواضي التابعة لاقليم مولاي يعقوب، وتنستضيفوا المقدم. قدمنا نفسك المقدم. السلام عليكم، مقدم عبد العزيز الشافع. عبد العزيز. عبد العزيز الشافع. الشافع، تفضل. بالنيابة على كيقوم بالنيابة على الجماعة ديال سبع الوادي عين الله. شنو يمكن لك تقول لنا على هذه المشاركة ديالكم في هذا المهرجان السي؟ الحمد لله، المشاركة في هذا المهرجان ماشي اول عام، حنا كنستضيفوه كل عام. المهرجان الحمد لله في المستوى. بالنسبة لفاس راه بالنسبة هو اللي بقى لنا، المهرجان الوحيد اللي بقى لنا هنا في فاس. اذا هو اللي كاين دابا هو تقريبا. اللي بقى لنا الوحيد. هاد الناس راه مازال لقينا فيهم الخير ومازال كي مواكبين معنا. هذا وتيعيطوا لكم تتشاركوا، نعم. هذا هو المهرجان اللي بقى لنا الوحيد، المتنفس اللي بقى للبار ديال الوحيد. فاس هو هذا. ديال عين الشقف، عين الشقف. ولا بالنسبة لنا راه هو موسمنا. كي عين شقف كي عين الله كي الحمد لله. بحال اقليم واحد. اقليم واحد. شحال من صربه مشاركة دابا السي؟ دابا مشاركة 36 صربه. 36 صربه. كان 38، تاخروا جوج اللي نظرا لاسباب مع بعض. الاسباب قاهره. كيفاش كانت المشاركة ديالكم؟ الحمد لله بخير لله الحمد. لا شفت منافسه قوية تبارك الله شفت. هو كاين صوره تبارك الله اللي عندها تاريخ. كاين صوره قدام عندها تاريخ. ولله الحمد لله ونطلبوا السلامة للجميع. السلام، هادشي اللي نبغي نقولوا. قدمنا راسك، قدموك نائب المقدم، تفضل. السلام عليكم، معكم بدر من مدينة فاس، النائب الراكب مع المقدم عزيز الشافع. في صربة سبع رواد. دائما، نعم. حنا الحمد لله جينا هنايا في المهرجان ديال عين الشقف. المهرجان الوحيد اللي في المنطقة ديال فاس اللي بقى دابا حاليا. والمتنفس الوحيد للبرديه ديال جهة فاس. والحمد لله، المهم الامور في المستوى. والمهرجان في المستوى. كمل. قلت لك اسيدي حنايا واحد الشباب كان حنا ولاد في مدينة فاس، ولكن كنسكنوا في المدينة ديال طنجه. ماشي مشكل. ديال طنجه. وان شاء الله ملي كيكون المهرجان دائما كنجيو. تجيو تشاركوا. كنشاركوا مع الصربه ديال المقدم عزيز الشافعي الشافع، الجماعة ديال سبع روايد. سبع رواضي. سبع رواضي. وحنايا ان شاء الله في طنجه كنحاولوا نكونوا حتى حنا بالنسبة لنا واحد الصربه اللي تمثل المنطقة ديال الشمال. ان شاء الله، ولقينا واحد الحمد لله واحد الاقبال، والاخوان ديالنا هنايا البرديه من فاس كيعاونونا في الصربه ديالنا اللي ان شاء الله في مدينة طنجه ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. واحد الملاحظه، شفت ان الشباب تبارك الله يعني هذه المرة المشاركة ديالو قوية بالنسبة للمواسم الفارطه. كيفاش كتشوف ان الشباب بداو تيتعاطاو بكثرة لهذا اللي نسميوه فن وتراث وكل شيء موجود الحمد لله؟ شوف، هي بالنسبة للتبوريده، التبوريده هي واحد التراث وطني اللي عند المغاربة كاملين في العالم. غير هو كل واحد كيفاش كيبغي يعبر على الحب ديالو لهاد التبوريده. كاين اللي كيعجبو يتفرج وكاين اللي كيعجبو يركب. والحمد لله التبوريده دابا كتستقطب بزاف ديال الشباب، من شباب صغار والناس كبار، كلشي كتعجبو هاد التبوريده. وان شاء الله هي ماشية لقدام، كنتمناو من الله تزيد تتطور ويوليو مسابقات على الجهة المحلية ديال مدينة فاس. ان شاء الله. التبوريده ان شاء الله، وان شاء الله ما يكون الخير. ان شاء الله. القدم. كما كنبغيو نودو نشكروا كاع الناس اللي ساهموا في هذا المهرجان، بما فيهم الجمعيات او المقدمين او الحاج العوامين، الله يجزاهم الخير، والسلطات المحلية، الجماعة المحلية بما فيهم السلطات المحلية والوقاية المدنيه. ديال عين اللي ساهرين على تنظيم هذا المهرجان. بالمناسبة وكما كنوديو الشكر كتهنيو طول الصحة، وكنهنيو سيدنا اللي تربى على العرش 26، ونتمناو له طول العمر إن شاء الله الرحمن الرحيم، والصحة والهنا إن شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا، تبارك الله.